اليوم رح اكشف لكم سر خطير كلكم تسألوني عنه، نظافة مكياجي. هي هالمجموعة من إيزيل يلي مجموعة متكاملة فيها ال exfoliating يلي بيعمل لنا تقشير للبشرة ليعطينا تنظيف عميق. طبعا هذا بستخدمه قبل المكياج لأمن على بشرة نظيفة. وبعدها الجل الغسول من إيزيل يلي بنظف لنا بعمق البشرة وبيعطينا glowy skin. وأكيد ما بنستغني عن ماسك الطين من إيزيل. طبعا كتير عرايس بتكون بشرتهم حساسة، في هذا الحل الأمثل، لأنه الزيوت المغربية والمنتجات المغربية هي الحل بدون chemical. طبعا وال toner لحتى يحافظ لنا على نظافة البشرة ويخفف من التصبغات والمسام. وبعدها ال oil من إيزيل أجمل خطوة لحتى نحافظ على ترطيب. وهي النتيجة اللي بتكون من مجموعة إيزيل يلي بتعالج لنا التصبغات والمسام وبتعمل لنا تفتيح للبشرة. وهيك بكون خبرتكم عن أخطر سر بنظافة مكياجي.